السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم من جديد في قناتكم مروة شانيل. مرحبا بالمشتركات الجديدات واللي مازال ما اشتركتش تضغط الزر الصورة اللي راهي في الفيديو ولا الزر الأحمر تحت الفيديو سبسكرايب او الاشتراك الاحمر واللي قدامه وهو مهم جدا زر الجرس باش كي تفعلوه يلحقكم كل جديد، اي فيديو نحطه جديد يلحقكم ان شاء الله. اذا اليوم انا رايحين نديرو فكره جميله جدا، فكره بزاف شابه اللي هي شتو حنايا العادات تاعنا نتبادلوا الاطباق بين الجيران بين الاحباب بين العائله. اليوم انا رايحين نديرو حاجه اللي نتبادلوا بها الاطباق. انا راني دايره على حساب هذه السديله، نتوما تقدروا ديروا على حساب طبق. دوك نجيب لكم طبق باش نديروه يكون ديسكري، زعما كي نكونوا رايحين نمدوا حاجه نمدوها بطبع و ميم طون ما تبانش كي نمدوها هكذايا. دوك نبداو على بركه الله ونوري لكم طريقه تاع التفصيل والخياطه. اذا كما قلت لكم البنات تقدروا ديروا هكذا تبسي على حسب التبسي اللي عندكم، حبيتوه كبير ولا صغير ولا موين. هذا هو لو مينيموم، تما هذا هو المينيموم كاع في التباسات. ما اصغر على هكذا ما يجيش تمدوه فيه هكذا، ولا كبير عليه. داكور البنات. دوكا كيفاش رايحين نديرو؟ انا مانيش راح نديرو هكذايا بلون واحد، راني حندير ميلونج اونتر هاد لا كولور وهاد لا كولور. شوفوا هاد البلو يجي بزاف شباب. واش انا رايحين نديرو دوكا؟ نحكموا ان كاري. دوكا نتوما كيفاش تقيسوا تحكموا التبسي تاعكم، ديروا هكذا بالمتر وتعاملوا هكذا. راكم تشوفوا شوفوا ديروا هكذا التبسي تاعكم وتعاملوا هكذا. ما طلعوش بزاف، طلعوا شويه برك قسمه كيما نقولوا حنا شغل راكم رايحين ترفدوها هكذا يا. تحسبوا شحال لقيتو 47. هاد 47 ديروها مربع هنا وهنا نفس الشيء 47. اذا انا قصت على هذه نكمل على هذه، نحيو هذا بجهه. فوالا البنات. دوكا واش نديرو؟ انا الموديل تاع اليوم كيفاش راني حنديرو؟ تحكموا وحده هكذايا. شوفوا انا راني حنحكم وحده هكذا ونحكموا زوج من الازرق ووحده من هاد المشجر ولا كيش نقولوا له افلور. شوفوا انا فيه البابيون تاني. علاش زوج؟ خاطر راني حندير دو كارو بلو و دو كارو من هاد القماش. اذا كاين توضيح فقط. انا الافكار اللي راني نحطه لكم كيطلبوا مني السيدات كاش فكره نديرها لهم نحوص عليها ونديرها لهم كما يقولوا. كي تكون حاجه من تصميمي انا نقول لكم، كي تكون حاجه ماشي من تصميمي انا دائما نخلي في صندوق الوصف. داكور البنات. ما باش تعرفوا بك باللي بعض الاحيان ماشي تصاميم ماشي ديالي نديرهم على حساب الطلب، وما فيهاش عيب. العبد فيهاش عيب، العبد يخدم راسو شويه ويخدم، ما فيها والو، العبد يتعلم. اذا نديو حبه زرقاء وحبه وهذه نخليوها دكوتي. شوفوا نديو حبه ورقه من بعد نديرو هدايا ونديروها في المنتصف، نقطعوها في المنتصف راكم تشوفوا. عفوا لا ما كنتش تشوفوا هكذايا نقطعوها هكذا في المنتصف كديكور فقط. تقدروا نتوما ديروها نورمال اوني هكذايا. نزيدو نقطعو هنا. انا راني حندير مانيش حندير وحده، انا نوري لكم وحده بصح انايا كي عجبتني الفكره نديرها نتداوق بها مع دارنا ولا مع جيراني، ولا كي تروحوا هكذا لداركم تديو معاكم. اذا دوك تفهموني. هاوليك كيفاش دوكا رايحين نديرو. شوفوا حبه بلو وحبه هاد ونروحوا نخيطوهم بيان سور هكذايا. شوفوا لازم تديروا هكذا بهذا الشكل.
هكذايا ونخيطوهم. من بعد هادو ما نخليوهم خاطر نسحقهم من بعد، وهذه تجي من تحت، هذه تجي من تحت هكذا بلا لا بيزلين بلا والو، بزاف سامبل هاد الطريقه. هاوليك. من بعد واش نديرو، عفوا قبل ما نطوي، من بعد واش نديرو، نكونوا قطعنا ديجا شريط تاع 8 سنتيم، العرض ديالو 8 سنتيم. هاوليك الاشرطه اللي قطعتهم، شريط تاع 8 سنتيم. هاوليك واش نديرو، تحكموا القياس تاع من الكوان للكوان كيما راكم تشوفوا. شوفوا تحكموا القياس تاع من الكوان للكوان، ديروه هكذا على 2، تقلبوه هكذا على 2 باش نديروه دوبلي يا اخي، هكذا وتسقموه سي جامي جهه طويله وجهه ضيقه. هاي لي كيما هذه جهه طويله وجهه عريضه وجهه ضيقه هكذا، وتسقموه. من بعد خيطوه ونديرو زوج منا. دوك نوريكم انا دوك نسقم هذا ونعاودو نوريكم. اذا والشريط الثاني اللي قعد دوك نقول لكم شحال فيه 43 سنتيم. 43 سنتيم على 8 سنتيم هكذايا، نقسموها على 2. تبعوني مليح، شوفوا تقسموه هكذا على 2. من بعد هذا نخيطوه هكذا ونديروه هنا في الجوانب، وحده منا والاخرى تجي هكذا طويله. دوك نروحوا على ماكينه الخياطه، ما تروحوش بعيد. اذا شوفوا البنات، بعد ما شوفوا خيطنا لي بياس كيما راكم تشوفوا. دوكا واش نديرو، دوكا نحكموا لي بياس ديالنا كاع، نحدو هاد لا بياس ونحدو هاد لي بياس هكذايا بهاد الطريقه. بعد نقلبوا عطفه منا وعطفه منا ونعاودو نوليو. شوفوا بهاد الطريقه كيما راكم تشوفوا. انا حددت كاع لي بياس. شوفوا كي تحدوهم هكذا، يعني اللي عندها الوقت كي تحدوهم هكذا يجيكم الخياطه بزاف سهله. شوفوا تما راهي واجده، تجوزوا لها غير دي سور بيكور هكذايا وتخيطوها. شوفوا رانا حددنا كاع لي بياس ديالنا. شوفوا هاد لا بياس مكثرت اللي حددناها بيان، تبان لكم شغل اون بياس ماشي خيطناها. هاوليك. من بعد نوريكم كيفاش خدمت هذه اللي نقدر نحطها فوق الماشينه ونحدد، ونوريكم كيفاش خدمت هاد لابوشات تاع الحديد. هاد لابوشات تاع الحديد عندها 3 سنين ولا 4 سنين ملي خدمتها باليد قبل ما نجيب كاع ماشينه كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله باذن الله نديروهم مع بعض. اذا نروحوا دوكا نبداو نخيطوا. تحكموا الوجه اللي راهو عندنا هنا مع الوجه تاع صفر، قابلوا الوجه مع الوجه بهذا الشكل، ونبداو نخيطوا بهذه الطريقه. نخيطوا هكذا صاير داير، ماشي حاجه صعيبه. هاي ليك هكذا نديرو البوين باغي تاعنا ونكملو نخيطو كاع البياس ديالنا. نكملو نخيطو كاع لي بياس ديالنا. نخليو شويه برك هنايا، فتحه صغيره هنايا باش نقلبوا القماش ديالنا ونعاودو نوليو. شوفوا بعد ما خيطنا وقلبنا هاوليك كيما راكم تشوفوا، عاودنا حددناه كاع يتيك الكاري ديالنا. واش نديرو دوكا، ندوزو له هكذا اون سور بيكور باش نكسروا الخياطه، اون ميم طون نغلقوا الفتحه اللي قلبنا منها هاد الخدمه ديالنا. من بعد نبداو لا فينيسيون، نكملوا لا فينيسيون. شوفوا البنات بعد ما كملنا خيطنا وحددنا، دوك واش نديرو، تحكموا من هاد الكوان. شوفوا
شفتوا هاد لي كوان تاع المربع تاعكم تحكموه هكذايا، تعبروا 5 سنتيم 5 سنتيم هاك 5 سنتيم هاك، وديروا خط هكذا. هاد الخط على واش نديروه؟ باش نديروا هاد لي بوندلات اللي درناهم ووجدناهم داكا، باش نخيطوهم بهذا الشكل هنايا في هذا 5 سنتيم. فهمتوني؟ تحكموا منا لهنا 5 سنتيم كاع الجوانب ونخيطوا هنا. دوك نوريكم، هاوليك 5 سنتيم تاعي من بعد درت هكذا بهذا الشكل، من بعد نخيطوا هنا هكذايا. من بعد واش نديرو؟ نزيدو خط واحد اخر هنايا هكذايا، باش تجينا برك الخدمه مشدوده مزيان، خاطر هذا تبسي تاع حسدات ولا بلاستيك نفس الشيء، لكن كي يكون معمر باش تجينا الخدمه متقونه. هاوليك بهذه الطريقه نحيو الخيوط ديالنا بهذا الشكل. دوكا لازم شوفوا، دوكا نروحوا للجنب الاخر عفوا، لازم يكون هكذا تكسلوه بيان هكذا، تحكموا هنا، من بعد تبقوا هكذا وتنحيو زياده، خاطر نغلطوا يعني هكذا، ونخيطوا بنفس الطريقه. وهاد الصغيورين نفس الشيء، وحده منا وحده من هاد الجهه هكذا عفوا للداخل، هكذا للداخل. دوك نخيطوا ونعاودوا نوليو. اذا البنات هذا هو الشكل النهائي تاع النهار تاع اليوم. شوفوا شباب، هاوليك شوفوا من هذه الجهه الخدمه جاتنا متحوفه، شوفوا من هذه الجهه هاوليك. دوك نديرو تبيسي داخل، شوفوا هكذايا. من بعد تحكموا بهذه الطريقه، من بعد دخلوا بهذا الشكل. شوفوا شحال شباب الشكل تاعها، شوفوا هكذايا. كي تروحوا لداركم في رمضان ولا بين جيرانكم باش تديو حاجه ديسكريت، تما تداوقوا بين الجيران. هاوليك شوفوها الفكره بزاف شابه، ان شاء الله تعجبكم ولافكار قادمه ان شاء الله. اذا مازال ما اشتركتوش اشتركوا في القناه ودعموني باش نلحق 100,000 مشترك. بكم ان شاء الله تكبر القناه ديالي وتكبر العائله ديالنا. اذا عجبتكم الفكره ديروا لي لايك، دعموني تاني باللايك وبالجرس، الجرس مفيد جدا، وبالبارطاج. حبيباتي بارطاجيو لا فيديو مع حباباتكم اذا عجبتكم الفيديو عفوا. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. سلام.